شلون هسه يا إلهي؟ قلبي يقول لي أبو هدى مو تمام. شلون أصبر للصبح؟ شلون أخابره مرة ثانية حتى أطمئن عليه؟ ما أدري. يردون يقتلوني. ألو ألو، وين الدواء؟ أبو هدى شبيك؟ الدواء وين؟ شبيك أبو هدى؟ ألو ألو جاوبني. ألو أبو هدى. خير عمي شكو؟ أبو هدى مو زين، قلبي كان عالمني بشي، وصلوني إلى الله يخليكم. عمه الدنيا ليل وحضرتك جوالي، شلون نقدر نوصل له؟ لا عاد شلون؟ قولوا لي شلون؟ عوفي يموت بهذا الليل وحده. بدو اروح لك، بدو اروح لك، وصلني اليه، بدو اروح لك. عمه الله يخليك، الطريق خطر وصعب نوصل له. كمان هسه شلون؟ هو وحده يدبر. الو. نعم. شنو؟ أنا آخذ ناصر المستشفى؟ لا تحكين، مستحيل. قعدوا قعدوا. أي امتحان صعب هذا اللي أنا بيه. ويا منو؟ ويا الإنسان اللي خانني ودمر حياتي ومستقبلي. إيه، ناصر هو اللي دمر مستقبلي وكان السبب بوفاة أمل. 10 سنوات حبس وتعذيب ومذلة. ليش أنا بالذات اللي يتصلون بيه؟ ليش؟ ليش أنا يمه؟ وليدي، لأن أنت إنسان وتعرف شنو يعني معنى إنسان. وليش أنا بالذات يمه؟ أنا من حقي أن أكره وأغضب وأحب وأكره، من حقي أن أشفي غليلي من الناس اللي ظلموني. ما تقدر، ما تقدر وليدي. ابني وعرفك زين، لا تعرف تحقد ولا تكره ولا تاخذ بثار. انت شهم وليدي، والشهم يغفر ويسامح وينسى، وانت لازم تنسى يمه. بس ناصر خانني. بس هسه هو انسان ضعيف ومحتاج مساعدتك، وانت لازم تساعده وليدي. ابن النبل لما تكون قوي تسامح وتغفر للي ظلموك. ما أقدر. لا تقدر، نضالك وتضحيتك وتاريخك تقدر وليدي، تقدر. صعب هسه تلغي تاريخك، صعب. شلون يا ربي، شلون يا ربي، صبرني يا ربي.
حق ابو كمال اذا ما قبل يروح لابوش. دقة ابوش ما تنسي بنتي. عمه اصبر شوي، بعد ساعة يطلع الفجر نطلع كلنا وناخذ عمو للمستشفى. عمك متأذي، أنا أدري متأذي، شلون أصبر يا ابني؟ قل لي شلون أصبر؟ يا ربي يا رب يا رب. هذا جمال. يا رب. الو. نعم. صدق؟ الحمد لله والشكر. الله وياك. ابشركم بابا وعمو سوا بالمستشفى. معقولة كل إنسان كل إنسان لازم يتعادل بالذهب. أبو كمال طمني، يصير زين؟ دخلوه صالة العمليات، لازم يستأصلون وحدة من الكلى مالته بأسرع وقت. صارحني، يصير زين؟ إن شاء الله أبوي. إن شاء الله. أنا أروح لأن سويت اللي علي. الله يحفظك. صباح الخير. هلا يما. ها بشرني، شلون صار ابوده؟ الحمد لله دخلوه صالة العمليات. الحمد لله. يمه أنا صاعد أنام ساعتين وبعدين أروح للوزارة. كلش تعبان. زين وليدي زين. يلا يما انتم بدلوا ملابسكم حتى تروحون للكلية وانت تروح المدرسة. يلا يما. ها دكتور طمني. شنو راح منك ان شاء الله تحسن الدرجات. ان شاء الله. الله يسمع من قلبك. الف الحمد لله والشكر يا رب. صباح الخير. صباح الخير بيبي. يلا بيبي أنا رايحة للكلية. بنتي ما تريقتي؟ ماكو مشكلة، آكل بالكلية. بالمناسبة بيبي بابا بعده نايم؟ خطية شوية تعبان، تعرفين البارحة تعب هواية، فقلت خليه نايم ولو ما يقول لي قاعد هني فلا أقعد. صباح الخير. صباح الخير. شو رايح الكلية وحدك؟ أنت قلت ما عندك دوام وبابا تعبان، فقلت أنا راح وحدي الكلية. لا أنا راح أوصلك هسه بسيارة بابا وأرجع. إذا هيجي خوش. يلا باي باي. باي باي بيبي. الله وياك. كمان حبيبي عفوا مشكلة، أكيد عمو راح يسامحك، صدقني اللي يوقف ويانا هيجي موقف أكيد راح يسامحك. يا ريت هدى، يا ريت. انت ما تعرفين شنو ابويا بالنسبة لي. يا ريت يسامحني ويخلصني من هذا الهم. إن شاء الله يسامحك ويظل أبوك وتتفاخر بيه. يما فواز أريدك اليوم تحدد لنا موعد ويا ماجدة حتى نروح نخطبها. زين يمه وكمال وجمال وسهى. بصراحة أنا ما قلت لا الجمال ولا الكمال ولا السهى، يما أني أمك ورأيي فوق الكل. سمعت له لا؟ يلا بدل ملابسك وروح شغلك، واريد من عندك تقول لها الماجدة تحدد لنا موعد ويا أمان حتى نروح نخطبها. يلا وليدي يلا. كلامك أوامر يمه. طمني دكتور شلونه؟ لا الحمد لله وشكر له. متاخر عن العمليه كان فارق الحياه، بس الرجل اللي جابه انقذ حياته. سمعت طمني شكرا. يا ريتك سمعت. الإنسان اللي حطمت مستقبله هو نفسه أنقذ حياته.
لا حبيبي، تدرين هسه شو اتمنى؟ ايش تتمنى؟ اتمنى سهى سمير يفرحون مثل ما احنا هسه فرحانين. خالد، تريد الصدق؟ اشوف وضع سهى وسمير صار مستحيل، لان ابو سهى بينه وبين ابو سمير حاجز نفسي عالي، مستحيل يتقدم بسهوله. لا وجمال فوق كل هذا سهى طابقه ويا ابوها وقررت بعد ما تشوف سمير. واحنا شنو بايدنا؟ سهى، تعتقدين بيدينا شيء؟ زين، تعتقدين سكوتنا ايجابي؟ زين، هو شنو الايجابي اللي نقدر نقدمه للاثنين؟ يعني ممكن نجمعهم بمكان يعني حتى يتفاهمون. صدقني ماكو فايده، سهى اعرف شنو بداخلها، مستحيل تسوي شيء خالف رغبه ابوها، بعدين الامر كله يم ابوها. ماكو مشكله حبيبتي، انا اروح لابوها واحكي وياه، هو مبين عليه انسان مثقف ومحترم وممكن يتفاهم وياي. زين، ما تعتقد هاي خطوه مثاليه اكثر من اللازم؟ كسر بجميل، فرحتنا ما تكمل الا بسعاده هذول الاثنين. يعني سمير عزيز علي وسهى صديقتي، يعني تصوري الحاله اذا عزمناهم بالعرس واحد يقعد منا وواحد يقعد منا، شنو راح يكون موقفنا؟ انا اقول نجمعهم بمكان هادئ ممكن يوصلون الحل. اي هاي خوش فكره، نجتمع احنا الاربعه نفكر بطريقه عقلانيه بعيده عن كل عاطفه. يعني حبيبتي انتي موافقه؟ اكيد موافقه، انا ما راح اصير مرتك، لازم كل شيء اللي تقوله اوافق عليه. شوفي بعد شو راح اخنزر عليك، شوفيها لعيني. شنو يا بحضرة جنابك تضحكين علي؟ لا حشاك حبيبي. ممكن أعيش حياة ثانية من جديد؟ ما أدري، أحس أكو شيء تجاهي من قبل هاي الإنسانة الرائعة، وحتى قاعد أشوف تعاطف زايد عن حده. مهند كافي يقعد، كافي أحلام، زمن الأحلام انتهى، واحد بعمرك من الصعوبة يبدي من جديد، اللي بديت بيه لازم تنتهي بيه. مهند، شلونك؟ شلون صحتك؟ أهلا دكتور. بإيش دا تفكر مهند اليوم؟ ماكو شيء، صدقيني ماكو شيء. أكيد؟ أكيد دكتورة أكيد. إيش وقت أطلع؟ خاف مليت من عندنا. أنا محتاج أطلع برا، عندي أشياء ضرورية تنتظرني. وجوا؟ ما أعرف دكتورة، ما أعرف. شو اليوم أشوفك سعيد ومنشرح أكثر من باقي الأيام. ماجدة، أنا اليوم جربت نفسي تجربة كلش صعبة، وبعد هاي التجربة حسيت نفسي إنه ولدت من جديد. يا ريت فواز، يا ريت دائما أشوفك سعيد بهذا الشكل ومنشرح. ماجدة، أمك شلون؟ شو اللي تسأل على أمي؟ محتاج أشوفها لأن أمي أصرت أن أحدد وياها موعد. مدى أصدق لي دا أسمع منك فواز؟ لا صدقي، بس حبيت أوضح لك قضية قبل أن أشوف أمك. أعرف فواز شنو اللي بقلبك، وأعرف شنو اللي تريد تقوله. بالنسبة إلى ذكرى أمل ومحبتك إلها، فأني راح أعتز بيها وأحبها مثل ما أنت تحبها وتعتز بيها، وصدقني وجودها بقلبك ما راح يأثر علي. الله يبارك ليش، لأن اختصرتي علي هواية أمور. إذا ما أكون فاهمتك صح، شلون أحبك بهذا القدر؟ زين هسه ما استاهل منك قهوة؟ تتدلل، هسه أروح أسوي لك قهوة. أشكرك. ما جاوبك؟ ما دا يجاوب، يمكن قافل التليفون. وهسه شلون؟ لازم نلقينا طريقة نفكر بيها نلوي أذانا زين. أدري وين صرت يا أبو كمال، هسه شنو الحل ما أدري، لازم أشوفه بأسرع وقت ممكن. لو أقدر أروح للبيت، لو حتى للوزارة، شلون؟ لازم أطلع من المستشفى. أبو كريم رجل بسيط، وهو نفسه اعترف لي بأنه حسن كان ياخذ معلومات من مكتبي عن طريقه هو.
والمعلومات هاي خاصة بالمناقصة، بس مال سرقة هاي شغلة وراها اثنين، وأخشى أن شنو؟ أن يكون طالب متورط وياهم بشكل أو بآخر. أنا متأكد مثلك إنه طالب إلى ضلع، بس شنو الدليل؟ أنا أريد دليل واحد بس حتى أقدر آخذ إجراءاتي الإدارية. وأنا هم مثلك محتاج إلى دليل، وإذا ما ظهر هذا الدليل راح أبقى تحت التهديدات والتليفونات، وتبقى حياتي معلقة تحت رحمة أبو أحمد وعصابته. تصور غيرت كل أرقام تليفوناتي حتى أخلص منهم. على العموم طالب قدم لي طلب بنقل حسن وسالم إلى غير دائرة وأنا وافقت. بس هذا مو كافي، لأن طالب بده يحاول يعالج المشكلة اللي هو واقع بيها، وهاي مناورة من عنده حتى يبعد الشبهة عنه. وصاحبك مهند ما بين منه شيء؟ تصور أستاذ، كنت ناوي أدور عليه بالمستشفيات ومراكز الشرطة، بس هاي العصابة اللي أطلقت الرصاص على بيتي نستني الموضوع. وتعتقد تلقاه بعد كل هاي المدة الطويلة؟ راح أبقى أحاول أدور عليه إلى أن ألقاه إن شاء الله. سهى، أنا آسف إذا سببت لك إحراج بهاي الدعوة المفاجئة. لا بالعكس، بس الصراحة أنا تفاجأت بهذا اللقاء، ما كنت مستعدة. شوفي سهى، خل أحكي لك بصراحة، إحنا انجمعنا إحنا الأربعة بشكل أخوي وصداقة ومحبة، حتى نشوف صورة حال يعني نحل المشكلة اللي بينك وبين سمير. يعني أنتم تعتقدون أكو شيء نقدر نسويه حل هاي المشكلة؟ أنا بالنسبة لي مستعد لكل شيء. سهى، أنا أحبك ومستحيل أنساك ولا راح أفكر بهذا الموضوع. سمير، أنا هم ماكو بإيدي أي حل. أدري بك أنت شقد متمسك بي وحريص علي ورايدني، ومثل ما أنت متمسك بي أنا هم متمسكة بيك. إيه، هذا الكلام كلش حلو ويريح الأعصاب، بس المشكلة مو هنا. المشكلة شلون نقرب أبوك ويا سمير ونكسر هذا الحاجز. بصراحة بابا قاعد يمر بأزمة، يعني يومين تهديدات وتليفونات علينا كلنا بالبيت. وانت من ضمنهم؟ اي طبعا، لأن البيت كله مستهدف. بس انت ما قلتي لي على هذا الموضوع. يعني ما حبيت أقلقك. إذا أنا ما راح أقلق عليك، لعد منو راح يقلق؟ منى حبيبتي، أعتقد هذا الموضوع يهمنا كلنا ويهمنا إلي بالذات. ما قاعد نعرف شو راح نسوي، حياتي وحياة بابا وجمال كلها بخطر. أرجوكم يعني أجلوا هذا الموضوع لحد ما تنتهي هاي المشكلة. يا سمعت بالخبر؟ طبعا سمعت. وش راح نسوي؟ كل شي ما نقدر نسوي. أستاذ طالب نقلنا حتى يبعد الشبهة عنه. يقولون الأمر يم المدير العام. أكيد راح يمشي الطلب. هي صرنا شبهة على الدائرة وعلى الوزارة. هي يا ريت تصفى هيك. بس أنا ما راح أسكت. شو تريد تسوي؟ سوي. الجماعة بعد تخلوا عنا وبقينا بلا ظهر نحتمي بيه. شنو؟ وهاي كومة الفلوس اللي دبيناها؟ ما أدري حسن، ما أدري. بس أنا ما راح أسكت. أبو قلبي شو تريد تسوي؟ روح سوي، بس عوفني فدوة أروح لك. كمان تروح ارتاح شوية بالبيت يا عيني. يعني أنت المرتاحة لو عمت اللي من البارحة لليوم. المهم عمي شلون صار؟ شوية أحسن، بس ننتظر إن البنج يفك عنا مال العملية. وعمتي المسكينة؟ قابلتها من الصبح لي هسه، مسكينة. عمي غرفة أبو هدى وين؟ هاي غرفة أبو هدى. سمعت نايم بالمستشفى وقلت أرد أطمئن عليه وأشوفه. بارك الله بيك. هسه هو شلونه وليدي؟ سووا له عملية وهسه هو تحت تأثير المخدر. والعملية نجحت؟ الحمد لله العملية نجحت. زين وليدي انتظره إلى أن يقعد؟ أنا أفضل تروح لأن أخاف يتأخر يلا يصحى من البنش. خوش لعد، أمانة عليك إذا قعد تخص لي إياه بالسلام وقل له أبو سلام إجا يريد يطمئن عليك. الله وياك. أنا أترخص لعد. في مال الله. الله وياك. ما عدا العافية.
والله خلف الله على الناس اللي تسأل. مسكين، هذا يشتغل بمكتب بابا، وأكيد هسه انقطع رزقه. الله يكون بعونه. السلام عليكم. هلا هلا الله يسلمكم. هلا وكل الهلا. هلا بيكم. هنودي الحمد لله على السلامة. طيب هذا كل طيب مستريح وقعدوا. طيب شلونك هيني؟ شلونك؟ شلون صرت؟ ان شاء الله زين. والله ما اصدق اخوي، هنا انا واختي. فاضل صديقي وحزام ظهري هنا، ما أصدق. لو تدري فراقك ايش سوي. أشكرك فاضل. ها شلون هالمفاجأة اليوم؟ هاي أحلى مفاجأة دكتورة، ما أعرف شلون أجازيك. لعد وين ولدكم؟ تعرفون أنا شقد مشتاق أسمع كلمة خالو وعمو. صار لنا يوم ندور عليك، ما خلينا مستشفى ما رحنا لها. أني وأختك أخوك. بيتي وبيت أختك مفتوحات لك، وبعد تترك ذاك المكان اللي أنت عايش بيه. لو تدري جهال قد مشتاقي لك، يا ريتك تجي يمي، أصير لك عين غطا وعين فراش. وأني ما حد فكر بيه. يا جماعة أنتم ما تعرفون مهند بالنسبة لي. مهند معجون بروحي، وأنا بلايا أحس روحي ضايعة، والنوبة تريدون تاخذوا من عندي. لا فاضل لا، أنا حياتي هي وهم إخواني راح يبقون هم. صدق فاضل، شخبار غرفتي كتبي غراضي؟ كلها على حالها، وإذا على إيجار الغرفة فأبو كمال دفع كل الإيجار. صدق فاضل، ذكرتني بأبو كمال، أنا لازم أشوفه. دكتورة، أنا أقدر أطلع اليوم؟ مستحيل، أنت محتاج ترتاح أكثر من يوم حتى تسترد عافيتك. اكو احد هنا؟ الحمد لله على السلامة. الحمد لله على سلامتك بابا. أنا وين؟ اطمئن، انت بالمستشفى، عمليتك نجحت. عمليتي؟ ايه يا ابو هدى، عمليتك. ولو ما ابو كمال جازف بهذا الليل وجابك، كان هسه انت بعالم ثاني. فواز انقذ حياتي. تصور؟ اي بابا، لو ما عمو ابو كمال كان هسه رحت من ايدينا. عقولة عاداتني شقد جشع وبشع، وبياه كل عيوب الدنيا. هذا اللي واقف هنا كمال، لو اني ما دا اشوف زين. الحمد لله على السلامة عمي. كمال ابني اللي يستاهل توقف وياه وما تفارقه ولا دقيقة واحدة، هو ابوك. روح ابني، روح الصالح ويا ابوك وخليه يرضى عنك. الله يرضى عليك. صالح يا صالح. الله يرضى. أهم شي عندي باكر أشوف الجهال. إن شاء الله هم باكر من الصبح يمك. لو تدري قد إلك وحشة. المهم أنت سامحتنا حتى نبدأ وياك بداية جديدة. المهم هذا اللقاء أتمنى يعجل بشفائك. دكتورة، هذا فضلك أبدا ما راح أنساه. بس مو تنسانا بس تطلع من باب المستشفى. لا دكتورة، أنت بالذات مو من النوع اللي تنسين. صراحة أنا تعودت عليك وعلى كلامك على أم كلثوم وأغانيها. هاي شنو دكتورة؟ حتى أنت أو ظاهر اللي يحب مهند لازم يحب أم كلثوم. لا، قصدك اللي يحب أم كلثوم لازم يحب مهند.
يلا أنا تسمحوا لي. دكتورة، أنت أروع إنسانة شايفها بحياتي. مهند، شو مقصة؟ لا فاضل، ماكو أي قصة. صدق فاضل، تذكرت باكر لازم أشوف أبو كمال ضروري، عندي شغلة وياه كلش مهمة. تدلل باكر أبو كمال من الصبح يمك. كمال لا تضوج، أكيد بابا راح يسامحك ويرضى عنك. يا ريت جمال، يا ريت. انتم ما تعرفون شنو اللي دا يصير بيه. انا ما متعود ابوي يزعل مني. بيبي يا ريت تساعديني، يا ريت كلكم تساعدوني، لان انا اذا طلعت منه وبابا ما مسامحني ما راح اسامح نفسي ابد. كمال، بابا قلبه كبير، واذا كان ماخذ موقف من عندك او زعلان ما اعتقد يمر يوم اذا ما يفكر بيك. كمال؟ اي بابا كمال، كمال اللي طول عمره يحبك، كمال اللي ما يقدر يستغنى عنك دقيقة واحدة، كمال اللي يتمنى يتفاخر بيك قدام الناس كلها ويقول هذا ابوي ابو قلب الكبير اللي قلبه يعادل الدنيا وما فيها. اي بابا، أنا كمال. بابا الله يخليك سامحه، هذا أخونا الكبير اللي ما نقدر نستغني عنه. فواز، فواز ابني، انت قلبك كبير. معقولة قلبك ما يتحمل رضاك على ابنك؟ تدري فواز، لو كمال ما وقف قدامك ودافع عن عائلته كان شقد صغر بعيني، بس طول ما وقف قدامك ودافع عن عائلته كبر بعيني. سامحة ابني فواز، سامحة، ترى انتم ما لكم غير بعضكم. أرجوك بابا سامحني. أستاذ، ايش راح نسوي بقضية فواز؟ قاعد أفكر. أستاذ ترى احنا هاي ضوءنا وياه، نخليه يلحق صاحبه مهند؟ اي لازم. لا تخلينا نشوف شغلنا يا أستاذ. ومنو راح ينفذ العملية؟ احنا أستاذي، حتى نأمن على العملية وتكون مضمونة. إذا أنتم بنفسكم حاولوا تتخفون، لأنه ما أريد واحد يتعرف عليكم. هاي شغلتنا، بس أنت دير بالك علينا. إذا على هاي فهاي سهلة. أريد أخلص من هذا الموضوع وبسرعة. فواز دمر أكبر صفقة بحياتي. لو بس المناقصة صايرة، أنا هسه أكبر صاحب مطاحن بالعراق. بيبي، عاشت ايدك على هذا الاكل اليوم، انا اليوم كلش جوعان. طول عمرك جوعان، اشو تاكل منا ومنا شفط الحديد. هسه مو زين عندكم واحد بالبيت رياضي؟ بالمناسبة بيبي، أنا اليوم بايت يمكم. لعد هداوي وأمولة شلون؟ أمل يم الجيران، وهدى هدى يم عمي بالمستشفى. تدري كمان ايش قد مشتاقة الأمولة؟ فواز، أنت ما مشتاق الأمولة؟ طبعا مشتاق لها، شلون ما اشتاق لها يا يمو؟ كمال، باكر تجيب هداوي وأمولة يمنا. إن شاء الله، على الأقل يباتون هنا بين ما يطلع عمي من المستشفى. أستاذ، فارق احنا ناخذه. سعد، ما أريد أكرر، أريد العملية تتم بدون أن يتعرف عليكم أي أحد، مفهوم؟ تفضل بيبي. شكرا بيبي، شكرا. هسه شلونك؟ الحمد لله والشكر. عبالك هم وانزاح من صدري. اي طبعا يا بيبي، رضا الله من رضا الوالدين. طبعا بيبي، طبعا. شوف كمولي، باكر تجيب أمولة حتى شوية شوية تنعاد العلاقات ويا هدى وأم هدى. يا ريت بيبي،
انت لو تدرين هدى ومهدى ايش قد يحترموا البابا. حتى عمي اول ما فتح عينه قال لي روح لابوك واطلب منه السماح، لان ابوك انسان ويستحق كل احترام وتقدير. عندي موضوع اريد افتحه وياك قبل ما تيجي سهى وجمال. خير بيبي؟ اكو بنيه بنت اوادم ابوك يريد يرتبط بيها. بس كمال اني اريد اطمئن على ابوك قبل ما اموت. ابوك راح يبقى وحده. ما شاء الله انتم كلكم كبرتوا. انت تزوجت وسهى وجمال هم باكر عقبه يتزوجون. شلون اعيش بقيه حياته وحده؟ لازم اكو انسانه وياه ترعى تهتم بيه. واذا كان على ذكرى المرحومه والدتك فاني متاكده ابوك ما راح ينساه. احنا كنا ما ننساه. بيبي انا موافق. سهى وجمال خليهم عليها، المهم عندنا بابا. مساء الخير سمير. أنا آسف. على شنو؟ فكرت بأنانية، لا فكرت بيك ولا بعائلتك. لا ما صار شيء. بصراحة أحس كل الطرق مسدودة بوجهي. هذا الموضوع كلش يتعبني. أرجوك لازم تساعديني. سمير صدقني دا أحس ماكو أمل بعلاقتنا، وخصوصا بهاي الظروف اللي قاعد نمر بيها. يعني تهديد، تلفونات، وقبل فترة رموا البيت طلقات نارية. مشاكل مالها أول من آخر. ما أدري وين راح توصل بعد. أشوفك مستسلمة، كأنه ماني شي مهم بحياتك. سمير أرجوك لا تستفزني بهاي الطريقة، وأنا وافقت عليك لو ما اللي صار هسه. شنو يعني هذا استسلام؟ سمير انت عزيزة علي ايش قد ما تتصور. لا تعتقد فت يوم يمر علي وانا ما افكر بيك، بس هاي الظروف شو اسوي؟ بس انا ما استسلم ولا راح اقعد دقيقة واحدة، ولازم اشوف ابوك، لازم اشوفه واحكي وياه. سهى انا بعد ما اتحمل. اشو سكتي؟ صدقني ما ساكتة، بس قاعدة اسمعك. الحمد لله من سمعت منك كلمة اصرار وتحدي. المهم عفنا من هذا الموضوع. احكي لي انت شلونك؟ انا بخير اذا انت بخير، ومهما صار راح ابقى احبك. مستحيل افكر بانسانة غيرك. مع السلامة.